كدول من عندي، وين ماخذينه؟ قاعد يريده. مستجل من عندي. والله وطحت بيدي، جيبوه، تعال هات، جيبه، قم. ايه يا ظاهر، ايه، سمعت عندك قطعة ارض، تبيع لي اياها ما تبيعها؟ ما ابيعها، هاي القطعة مال جدي الله يرحمه. وليش ما تبيعها؟ وانا ورث جدي، ما ابيعها. بكيفك هي؟ بكيفي، ما ابيعها. اياها غصبا عليك. ها قائد، شو نسوي؟ هذا شغله خليه يم ياسر، ياسر يعرف شلون يأدبه ويخليه يبيع الارض غصبا عليه. والله ما ابيعها، لا تترك. عليك راحت، والله وطحت بيدي، والا راويكم. ودوا هناك رايح الحق.